شوف زين العابدين شقد فقد يا حبيبي، فقد عشيرة بأكملها، ما واحد ولا اثنين ولا ثلاثة، عشيرة بأكملها. ولذلك ما قدم له زاد ولا ما إلا ومزجه بدموع عينيه وهو يقول كيف أكل وقد ذبح أبي جائعا، كيف أشرب وقد قتل أبي عطشانا. يجي الإمام إلى سوق القصابين، ينظر إلى ذلك القصاب يريد أن يذبح الشاة، ينظر إليه يقول له أيها الرجل هل عرضت على الماء؟ يقول عجب يا ابن رسول الله، احنا في بلاد إسلامية لا نذبح حتى نعرض على الماء. فيختنق زين العابدين بعبرته ويتجه ناحية كربلاء وهو يقول إلا أنت يا أبا عبد الله تذبح عطشانا ضمانا. الله. يجي رجل غريب إلى المدينة وهو يقول أنا رجل غريب، ينظر إليه زين العابدين يقول أيها الرجل تقول بأنك غريب، لكن لو قدر لك ووانفتك المنية وأنت في هذا البلد هل تغسل هل تكفن؟ قال عجب يا ابن رسول الله، أنا في بلاد إسلامية لابد أغسل لابد أكفن. قال إذن أنت لست بغريب. من الغريب؟ قال الغريب الذي بقي على رمضاء كربلاء ثلاثة أيام بلا تجهيز ولا تكفين. الله. يعني تلوم زين العابدين لما يجي أبو حمزة ويعتب على الإمام، أما أنا لحزنك الانقضاء سيدي إلى متى هذا البكاء؟ قال يا أبا حمزة لقد نظرت إلى أبي الحسين على رمضاء كربلاء، يا أبا حمزة لقد رأيت السياط تتلوى على متون عماتي وأخواتي. تعتب يا أبو حمزة، تعتب على ما شاءته بعيني. لا تعتب يا أبو حمزة، كنك تجهل الأسباب ولا تشوف الرزايا اللي خلفها علينا البق. إذا يوسف يا أبو حمزة بفراق عمى يعقوب، أنا كم يوسف قبالي انذبح وتريدني ما ذوب، ولو أيوب صاب من مصابي ما صبر أيوب. وانت يا أبو حمزة تعاتبني كفاية اعتق، وانت يا أبو حمزة تعاتبني كفاية اعتق، ما أقدر يا أبو حمزة أبطل نوحي ما أقدر، فجايع قلبي ما تنعد كفاية فجعة الأكبر. بدري يشبه رسول الله شفت قبالي يتعفق، وبلحظة يا أبو حمزة تكور هالجمال وغط،
وبلحظة يا ابو حمزة تكور هيل جمالك. انا لا انسى كيف انسى الجاسم شمعة الشباك صاير خضابة من دمه ومن ثوب العرس لجفا وبدموع النساء والاطفال زفناه للمدب ولليوم القلب ذايل يا ابو حمزة الفقد الشق لليوم القلب ذايل يا ابو حمزة الفقد الشق. اذا مصيبة بتذبحني مصيبة عمي العباس الله يا ابو فاضل يسوت اي المصيبة في غدار الحسين. وإذا مصيبة بتذبحني مصيبة عمي العباس كل الروس شالها قبل الأجساد ما تنداس ومن ضرب العمد ما ظل يا ابو حمزة لعمي راس وحسيني انكسر ظهره من شاف الأخ من صخ وحسيني انكسر ظهره من شاف الأخ وابويا يا ابو حمزة الصعب احكي لك عن احواله كفاية السهم المثلث وقع في وسط دلال اسمعني ولن من الصدر من شال بقوة من الظهر شال عقب ما طاح ظل يجمع إليه وساد من لترخ عقب ما طاح ظل يجمع يا إليه وسايا دمل عقب ما ظل أبو اليمة موسد على الرمال جاء الشمر يا ويلي وعلى الصدر صعد بن عال ولأجل خاتم يا ابو حمزة قطع خنصر الجمال قلبي ذاب ما اقدر اكمل ويا الله قلبي ذاب يا ويلي الا قلبي يا ابو حمزة انت راؤب نار ملهوب انا لا زاد يهنا لي ولا تأنى مشروق تشئير عماتي يا ابو حمزة بالدروب نحل